عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اعادة الامتحان والتعليم بتعلن تطور حاسم في غش كيمياء الثانوية العامة. تعالوا نشوف تفاصيل الخبر، يعني ايه اعادة امتحان، ونشوف تفاصيل الخبر مع بعض. اتمنى نحطوا لايك، اللي مش مشترك يشترك في قناة. قال شادي زلطة المتحدث الرسمي باسم وزارة التربية والتعليم ان وزارة التربية والتعليم اصدرت قرار عاجل بشأن قيام سيدة بترديد اجابات امتحان الكيمياء تحت شباك احدى لجان امتحانات الثانوية العامة، وزي ما انتم كلكم شفتوها في الدقهلية. تمام. واضاف خلال مداخلة انه بمجرد انتشار الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي اصدر وزير التعليم الدكتور محمد عبد اللطيف قرار عاجل بفتح تحقيق حول الفيديو للتحقيق منه والتعامل معاه بحسب. ولفت المتحدث الرسمي باسم وزارة التربية والتعليم إلى أنه تم تشكيل لجنة خاصة لتصحيح أوراق إجابات الطلاب بالكامل في اللجنة محل الواقعة. يعني كل الطلاب اللي كانوا في اللجنة دي هيتحقق في أوراقهم، في أوراق تصحيحهم. طيب، وأكمل أنه في حال ثبوت صحة الغش الجماعي وتطابق الإجابات بين طلاب اللجنة هيتم إلغاء الامتحان وإعادته لطلاب اللجنة بالكامل في الدور الثاني، كما يتم اتخاذ كافة الإجراءات القانونية حيال كافة المسؤولين عن التقصير في الواقعة. وواصل كمان وقال هذه الواقعة التي تم رصدها في الامتحانات بهذا الشكل، لافتا إلى أنه بالفعل تم ضبط الطلاب اللي قاموا بتسريب هذه الأسئلة على مواقع التواصل الاجتماعي وأخذ الإجراءات اللازمة تجاههم. يعني إعادة الامتحان هيكون للجنة لو تطبقت فقط، مش لكل طبعا طلاب الثانوية العامة.